Salut les docs, salut tout le monde. Alors, comme vous pouvez le voir, راح ندير لكم une petite vidéo هكا تشي تشات نفهمكم à peu près كيفاش صرالي انا mes problèmes avec la confiance en soi ونعطيكم quelques astuces باش خاطر ماكش باش ما تروح لكمش باش تعاودوا تكتسبوها خاطر ما كاينش الثقه في النفس هي comment dire la clé de la réussite selon moi ودوك نبدل لكم les exemples على فايس انا صراولي و vous jugez vous-même vous pouvez me juger bref. Alors j'aimerais bien que vous vous abonnez à ma chaîne et vous mettez des j'aime ou bien des commentaires هكا باش نقدر اذا عجبكم هاد لي سوجي نقدر نزيد ندير لكم دوطخ سوجي ونزيد نكمل في هاد لا سيري تاع لي فيديو تاعي. بريف حبيت نهضر لكم على الثقه في النفس باسكو كما قلت لكم هي لا كلي دو لا ريوسيت. هضرت لكم في لي ديبي تاع لا شين انه من في لي فيديو اللي ولا سوا كومون ريوسير سي زاني ميديسين ولا vous pouvez aller les voir donc نحطكم في le petit i soit ici ou bien par là. مي قلت لكم بلي الثقه في النفس اللي ما تكونش عنده ولا اللي تكون راحت له كيما انايا راحت لي واحد الايامات مي درك نسيو كيفاش نعاودو نرجعوها ولا ان شاء الله كاع ما تروح لكمش كاريمون. الوغ انايا في لا بروميير اني تاعي ديجا دو ان كنت نبعث صحاباتي يشوفوا لي ليلافون تاعي كنت نبعث الناس يشوفوا لي لافيشاج باسكو كيفاش نقولوا ماشي كنت خوافه كنت دجاجه هذاك الخوف من الفشل انه تكون بيان تكون في الليسي قراي وكامل مي من بعد لا بروميير اني في لافاك ماشي شرط غير ميديسين لا بروميير اني في لافاك كي سي با تزلق الزلقه الاولى وبيان كاين اللي ما تصرالهمش في الديبي تصرالهم سي با انا لا 3 اني من بعد المهم يجي نهار زعما هذيك الثقه في النفس تاعك تتزعزع ورايحه تاثر سواء على قرايتك سواء على حياتك تولي انت ثاني كاره روحك كاريمون سواء جو سي با كلش تفسد لك حياتك تفسد لك نظرتك للمستقبل اذا راحت هذيك الثقه في النفس اللي قلت لكم حنايا تكون فينا ديجا مثلا واحد في الليسي يكون قراي يكون الناس يحبوه وهكا ومن بعد يبدل البلاصه يروح للفاك بعيد على دارهم يبعد على لا فامي تاعو كامل هاد لي فاكتور كامل ياثروا على الثقه في النفس سورتو اذا كان ثاني قرايته صعيبه. قلت لكم يجي نهار تتزعزع سوا تروح كاريمون سوا ما على باليش انايا. المهم جيسبر كو راكم فاهمين هذاك لو بوين. قلت لكم كنت نبعث الناس يشوفوا لي لافيشاج كنت خوافه دجاجه و ماشي من حياتي كامل كنت قرايه انا ثاني لي بروميير دوزيام اني جافي دي ديفيكولتي دو اوف. قلت لكم روحوا شوفوا الفيديو تاعي تاع مون اكسبيريونس افيك لا بروميير اني تشوفوا بلي جافي دي ديفيكولتي واو سوا خاطر ما كاينش كنت ما تكنيك سوا خاطر ما كاينش انا ما كنتش نتعب وهذه نقطه اساسيه انهم تعرفوا الاخطاء نتاعكم باش تعاودوا تكتسبوا الثقه في النفس. المهم نستعمل برك لاجندا تاعي باسكو كوم سوا ديزون كيما لي يوتيوبرز لا درت دي ريشيرش اي تو تعرفوا كيفاش لعبت عرشيله بغيت هاي قلت لكم دوكا نبداو ايتاب باغ ايتاب نحكي لكم على الاول سي كوا لا كونفيونس ان سوا من بعد كنقول لكم كيفاش نعاودوا نكتسبوها ونحكي لكم على انايا الاخطاء اللي كنت دايرتهم وكيفاش نقدروا نعالجوهم باش تعاود ترجع لا كونفيونس ان سوا اللي هي هضرتها وعاودتها سي لا كلي دو لا ريوسيت بان بور موا je sais pas pour vous la clé de la réussite je sais pas mais pour moi c'est la confiance en soi لو كان ما تكونش عندك الثقه في نفسك باي باي تنجح ولا باي باي تكمل في ميديسين ولا تكمل في نيمبورت كال حاجه راك دير فيها في حياتك اذا ما تكونش عندك ثقه في نفسك اذا ما كانش عندك هذاك ليستيم دو سوا اللي هو احترام النفس. نعرفها لكم يعني قلت لكم درت ريشيرش الايمان الثقه في النفس هي ايمان الانسان بقدراته وامكانياته اللي هي الاساس لتكوين شخصية الإنسان صح. بفقدانها يفقد الإنسان احترامه لذاته صح. فهمنا هي قلنا إيمان الإنسان بقدراته ça veut dire oui je peux faire ça et je peux faire ça. إذا ما كانش في عندك هذيك العفسة تاع oui je peux إما ما ماكش ميم با قادر تنوض تروح البيرو تاعك وتخبش. هذه واش قلت لكم. المهم وقلت لكم إذا راحت الإنسان هذاك يفقد احترامه للذات تاعو. اذا ما وليتش نتايا تحترم ذاتك كيفاش الناس الاخرين حيحترموك ولا كيفاش حيولوا يشوفوا فيك ولا فهمتوني. كاينه وحده قالت لي ما تبقايش تهضري غير بالفرنسي الوغ جيساي دو فير لي دو باش هكا اللي يحبوا يسمعوا فرنسي اللي يحبوا يسمعوا العربيه. anyway c'est un terme qui désigne le jugement ou l'évaluation faite d'un individu en rapport à sa propre valeur. C'est un terme désignant le jugement, ça veut dire كيفاش أنا نجوجي روحي ولا كيفاش أنا نيفالوي روحي كيفاش أنا نقدر روحي fait par l'individu à sa propre valeur en rapport à sa propre valeur.
كيما بالعربيه كيما بالفرنسي نورمالمون فوز افي كومبري سي كوا لا كونفيونس ان سوا ولا الثقه بالذات ولا بالنفس. صح. دوك نقول لكم انايا وقتاش وقتها هاد الثقه بالنفس. يعني قلت لكم كل واحد وين سواء تجي مرحله في حياته يتزعزع هذيك الثقه بنفسه تتزعزع ولا تروح له كاريمون ولا ما تروحلوش في الديبي قادره يجي وقت تروح له. المهم نقول لكم فهمكم انا كيفاش قلت لكم كنا كامل في الليسي كنا الناس يحبونا كنا اكتيف كنا من بعد كيصراو لنا واحد العوامل واحد لي فاكتور في حياتنا انهم ديجا الاولى نطلعوا للجامعه ما عرفناش سي كوا لا فاكولتي سي كوا لونفيرونمون الجديد اللي دخلنا فيه نبعدوا على ديارنا ماشي لا بلوبار مي كاين ناس من ولايه لولايه وولايات يكونوا بعاد ماكش ما باليش انايا واحد يسكن في الصحراء يجي لالجي باش يقرا ولا فهمتوني. سمحوا لي سي لا باتري كوم توجور نحي برك الفلاش سيمون نكملوا لا فيديو تاعنا. بغيف قلت لكم كاين عفايس هادو ديجا مع الاول هاد العوامل ديجا يبداو يلعبوا لك على الثقه بالنفس تاعك. صح. من بعد تبدا تقرا تبدا تكومباري في روحك بالاخرين تقول واو هذاك راه يقرا خير مني هذاك جايب الباك خير مني تبدا هاك تبدا هذاك الافكار اللي يجوك اللي راودوك انه الناس خير منك انه هذاك فايتك بحاجه هذاك فايتك قرا اكثر منك هذاك سهر دار نوي بلونش صافي هو قرا خير منك واحد لي زيدي بالك لا بلوبار انهم ما يكونوش اصلا صحاح. فهمتوني. من بعد قلت لكم لافيشاج الاول لافيشاج الاول تروح تشوف لافيشاج الاول ولا نقول لكم كاين ناس مع الاول يكونوا لاباس عليهم من بعد يجي نهار يفقدوها خاطر شو سواء تصرالو في لا تروازيام اني هذا البروبليم سواء فهمتوني كاين بزاف عوامل ياثروا على الثقه في الناس. صح. تروح تشوف هذاك لافيشاج تلقى بوم دي نوت كاتاستروفيك ما جبتش مليح مالغري سوا ديزون تا في دي زيفار مي باينه انه واحد يدير دي زيفار باينه ينجح واحد ما يديرش ما ينجحش هذه سي لوجيك. ما ندخلوش في هذيك تاع الريسبونسابل ماشي مليح لي بروف ماشي مليح لا كوريكسيون كوريجيتي بغلط خلينا من هذوك. انا بور موا عندي فكره في راسي انه واحد يتعب يجيب واحد ما يتعبش ما يجيبش. المهم صح. تروح تشوف هذاك لافيشاج تلقاه كاتاستروف واه واش بيا علاه مانيش نقرا سي بون زيرو كونفيونس ان سوا راحت الثقه في النفس باي باي. صح. كيفاش قلنا كيفاش نرجعوها خاطر ماكش بكا ما ترجعش سي بون حبس 200 وروح اقعد في داركم روح غطي روح ارقد سي بون بحبح. صح. كيفاش نرجعوها هذيك لا كونفيونس ان سوا ديجا مع الاول لازمنا نعرفوا شي هي الحاجه اللي خلاتنا نفقدوا الثقه في النفس تاعنا. انا قلت لكم كاين بزاف عوامل. انا يا بو موا سيتي انه شفت روحي مانيش نجيب دي نوت كيما الغاشي الاخرين فهمتوني انه مانيش على ووتور ماشي انايا اللي كنت هكا في الليسي وماشي انايا اللي كنت هكا فهمتوني. قلت لكم كل واحد كاين عامل يخلي هذيك الثقه تتزعزع فيه. صح. توجور سواء نهضر لكم عليا سواء نهضر لكم نتوما هذه هي لو بروميير بوين اللي لازم تعرفوه انه تعرفوا شي هي الحاجه اللي خلاتك تفقد هذيك الثقه في روحك. فهمتوني. هذه كتبوا احكموا ورقه اكتبوا الشيء الذي جعل ثقتي تتزعزع ولا كي تعترفوا بهذاك الشيء. alors هاني قلت لكم reconnaissez que vous avez perdu votre confiance. هذه هي العفسه الاولى اللي لازم نديروها. لا دوزيام شوز انه ما نخافوش من لي ريغار ماشي روغار حاشاكم لا لي ريغار سا فيدير لو ريغار دي جون نظره الناس لينا il faut pas نخافوا منها il faut pas تاني كنخافوا من الفشل تاعنا. انا هذه نخاف منها بزاف وكنت نخاف منها دركا جو مون فيش بيان سور كي نكبروا نبداو اون سون فيش مي كي نكونوا صغار نكونوا شويه فراجيل نظره الناس ولا لو جوجمون دي جون كيفاش يشوفونا. انا بور موا بالك غير في راسي ولا راني نحكي لكم بالك غير في راسنا هاد الحكايات هادو تاع انه راهم يشوفوا فيا راهم يقولوا انايا لوزر انايا الفاشله تاع البرومو انايا هذيك بالك هادو نقول لكم غير في راسنا برك بالك الناس ماهمش كاع سامعين بيك ولا ميم اذا راهم يهضروا اون سون فيش كاريمون فهمتوني. ما تبقاوش تخلوا هذوك الافكار يبقاو يدوروا في راسكم يزيدوا ياثروا عليكم اكثر واكثر باللي انكم راكم اونروطار سواء طفله على البنات صحاباتها ولا طفل على صحابه فهمتوني. ما تبقاوش تشوفوا روحتكم وتخافوا من نظره الناس ليكم. هذه لا دوزيام شوز. الاولى قلنا لازم نعترفوا شي هي الحاجه اللي خلاتنا نفقدوا الثقه في نفسنا اكتبوها بورقه. ثاني شيء انه ما نخافوش من نظره الناس لينا ما نخافوش منها اون سون فيش لا نهتم بنظره الناس لينا فهمتوني.
ماشي هما اللي حيحددوا حياتكم كيفاش حتكون ولا فهمتوني. اي واحد قادر يفشل، اي واحد، بصح المهم انه ماشي كي نفشل نطيح ضربه واحده ونبقى في الفشل تاعي عايش. نو نو نو، يفو نوض ونوض اقوى، ونوض نروح نخدم على روحي، نروح نقرا، نروح نزير روحي اكثر باش نجيب دي نوت ان شاء الله اكثر وترجع الثقه في نفسك. صح، شوفوا تتعبوا وتجيبوا دي نوت، زيدوا تشوفوا لافيشاج اللي مر هذاك، مر الفشل تاعكم، والله ترجع، ماشي ترجعوا اقوى. فهمتوني؟ تولوا خير من الاول، تولوا ما تخافوا من والو، تولوا تتعبوا اكثر، تولوا غير لو في كو ما تخافوش من نظره الناس، وانه ما تقعدوش في الفشل تاعكم تقولوا سي بون انا فاشل خلاص ما نزيد ندير حتى ايفور حتى. فهمتوني؟ هذه العفسه الثانيه. ترانسفورمي لا troisième chose c'est transformer votre peur en énergie positive. صح، الخوف تاعك هذاك، الخوف تاعك من الفشل مره اخرى، الخوف تاعك من نظره الناس ليك، حولوه لطاقه ايجابيه. فهمتوني؟ صافي ما تبقاوش عايشين غير في راسكم تبداو تقولوا انا فاشل ولا انا يا الناس كاع راهم يشوفوا فيا فاشل. كي تنوض مع الصباح نوض بنظره ايجابيه، بطاقه ايجابيه، نوض شوف روحك دو نوتر فاسون. فهمتوني؟ بنظره اخرى، قول اليوم ما شاء الله ننسى بلي فشلت، ماشي ننسى كامل، ماشي نخليه تاني غير في راسي ونبقى عايش فيه. ننسى بلي صرات لي هذيك الاكسبيريونس، ولا نتفكرها ونتفكر بلي تعلمت منها حاجه، تعلمت منها اخطاء. فهمتوني؟ اللي ما نزيدش نعاودهم. نوض مع الصباح نوض متفائل، نوض نروح نقرا، نروح ناسيستي، نروح نحكم البيرو تاعي، ننسى كامل بلي كاين ناس نجحوا خير مني، ننسى بلي نتفكر غير في هذيك الدقيقه، هذيك الطاقه الايجابيه اللي راهي فيا، هذيك القدره تاعي اللي راح نبدا يوم جديد نتوكل فيها على ربي ونتوكل فيها على روحي، ونبقى بهذيك الطاقه الايجابيه. ننسى العفايس اللي سواء يهبطوا لي ثقه في روحي ولا سواء يديروا لي طاقه سلبيه، ننسى. فهمتوني؟ ونبدا بطاقه ايجابيه، وان شاء الله نحط قدامي الكاي تاعي، نشوف فيه نظره جديده، نحط البيسي تاعي نبدا نقرا، وقلت لكم ديروا لي زيفور فيها خير ان شاء الله. صح. لا كاتريام شوز اللي هي لقيتها مكتوبه جوتيفو الو، ارموا روحتكم في الماء. صح، نتوما غادي تجيكم زعما بيزار، تقولي كيفاش انا نرمي روحي في الماء؟ وي، هذه عفسه، لانه ما تبقاش خايف. فهمتني؟ نوض، افطن على روحك، ارمي روحك في الماء، رش روحك بالماء، هذه هي. انطلق، هذه هي العفسه. انه حاجه كانت تبين لك صعيبه، مثلا كيما هنايا جوتيفو الو، صافي مثلا ايماجيني في الشتاء البرد وكامل تروح ترمي روحك في الماء، حاجه تبين لك صعيبه، حاجه تبين لك امبوسيبل، انت تحولها لحاجه بوسيبل و tu tentes une nouvelle chance. فهمتوني؟ تزيدوا تسيو فرصه جديده، كل يوم هو اللي هو فرصه جديده، انه تسيو تغلبوا على المخاوف تاعكم وتنطلقوا انطلاقه جديده، وما تبقاوش خايفين وكامل مكمشين على روحكم. نو، جوتيفو الو، هذه ديروها في راسكم. ارموا روحتكم في الماء. صح. نيميتي با واش معناتها؟ ما نروحش نعاند الاخرين، ما نعاندوش، ما نستعمل ميثود تاع حتى واحد، ندير اللي تخرج عليا انا. فهمتوني؟ ماشي واحد يدير لي نوي بلونش نقول ولي لازم ندير كيما هو باش نولي نقرا خير كيما هو، ولا هذا كيروح لا بيبليوتيك لازمني انا نروح لا بيبليوتيك، ولا هذا كيدير هكا لازم ندير هكا. اي با نو، ماشي كيما يديروا الاخرين وهي خارجه عليهم، صافي انت تخرج عليك. ما تعاندو حتى واحد، نتايا تخترع ميثود نتاعك انت وتستعملها نتايا، وان شاء الله تخرج عليك. ما تعاندو حتى واحد، نيميتي بيرسون. اوكي، اللي من بعد جو سوي لو ميور باردون، انا الافضل. قولها، ماشي تقولها وانت راقد في الفراش، لا تنوض من الفراش كما قلت لكم بطاقه ايجابيه وتقول انا الافضل. شجع روحك، مازال ما وصلتش، معليش، شجع روحك كل يوم، قول انا الافضل، انا خير من الغاشي بكل. معليش الغرور ماشي لدرجه الغرور، مي انه باش تعاون روحك باش تحس روحك افضل، باش تكون عندك هذيك الطاقه انه تروح تخدم وتروح تقرا وتروح دير اي حاجه في حياتك. Et aussi, la dernière chose اللي لازم نقول لكم عليها c'est faites face à vos erreurs. ça veut dire لازم تواجهوا الأخطاء نتاعكم. شوفوا، اللي ما يواجهش الخطأ نتاعو ولا اللي يدير في باله باللي الناس ظلموه ولا هو جامي غلط ولا بالنسبة لي هو دار دي زيفور ومع التالي جابها ما على باليش انايا تحت لا موين ولا. فهمتوني؟ ماشي دائما تمشي هكا. دي فوا حنايا نقولوا باللي رانا جايبينها بيان ورانا ماشي هذه دائما الحقيقه. لازم انه نواجهوا الاخطاء نتاعنا وانه نسيو نصحوهم. كي تصحوا الاخطاء نتاعكم جو جور كو سي بون، راكم سور لو بون شومان. باردون، فات فاس ا فو زيرور، واجهوا الاخطاء نتاعكم وعرفوهم مليح كل خطا. احكم ورقه وستيلو كي يكمل البروميير تريمستر ولا البروميير سيمستر، احكم ورقه وستيلو مور ما شفت لافيشاج وتغميت سوري على الورد
المهم مور ما شفت هذاك لافيشاج وما عجبكش، احكم ورقه وستيلو، يا ربي واش درت، انايا كنت روطار، انايا ما بديتش من الاول، انايا ذيك انا ذيك. كي تواجه روحك تحكم ورقه وستيلو وتكتب الاخطاء نتاعك اللي درتهم، ما زيدش تعاودهم، لازم تواجههم باش ما زيدش تعاودهم. Je vous jure toujours que si vous faites face à vos erreurs et ما تعاودوهمش une deuxième fois, c'est bon, c'est la réussite والنجاح c'est bon. تعاود ترجع لكم الثقه في نفسكم وتنطلقوا افضل، فهمتوني؟ تنطلقوا اقوى، ما تبقاوش غير كيما سي بون درت لي الفشله لافيشاج ما نعرفش نقرا ديك بلاصتي ماشينا. وهاد الهضرات هادو غير خطيكم منهم. انا قلت لكم قولوا دائما كي نوضوا مع الصباح قولوا انا الافضل، ونوضوا وننطلقوا، وان شاء الله ربي ينجحنا بكل. وان شاء الله لا فيديو هذه شويه عجبتكم. كما قلت لكم راني حابه تكون لاشين تاعي فاريي، ماشي غير قرايه ايتو، راني حابه نعاونكم سواء ما بروبر اكسبيريونس سواء فيس قريتهم. ابوني بو ماشين اي ميتي لايك اذا عجبتكم لا فيديو، وان شاء الله تكون طلعت لكم شويه الثقه في نفسكم، وديروا بهاد لي كونساي اللي قلت لكم عليهم. انا يعاونوني ان شاء الله، نتوما تاني كيعاونوكم. اي بون كوراج، باي باي.